البنات، مرحبا بكم cette fois-ci في une nouvelle vidéo. Donc pour هاد la vidéo البنات، اختاريت ندير لكم un tuto make-up cette fois-ci اللي كتشوفوه، اللي دايرة انا دابا في les tons marron orangé شي شويه، qui est très tendance في هاد la période هادي. Et pour هاد le look اختاريت واحد la palette اللي كتعجبني بزاف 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 et je respecte le rapport qualité prix ديالها، c'est la dupe ديال Anastasia Beverly Hills. Je pense que راكم déjà عارفين علاش كنهضر. Je parle bien sûr de Chocolate Elixir qui vient de chez Makeup Revolution. البنات، هاد la palette واعرة بزاف، راه ما يمكنش. كدير 169 درهم. انا خديتها من Virgin Megastore اللي كاين هنايا في الرباط في حي الرياض. Donc البنات، regardez-moi les couleurs بعدا. Donc هاد les couleurs كاملين sont très tendance هاد la période هادي. يمكن لكم ديروا بها بزاف ديال les looks simples، soirée. Donc انا هاد le look اللي دايرة دابا سواري، حيت درت فيه un peu de tout، درت le doré هنا وشوية ديال les tons marron orangé شي شوية هنايا. Donc حاجة اللي كتعجبني في هاد la palette، c'est que فيها miroir زوينة وكتستعملوها. و regardez-moi la pigmentation، je vais essayer de vous swatcher واحد les trois couleurs باش تفهموني. البنات، راهي حطيت صبعي و appliquيت، regardez-moi la pigmentation شحال واعره، ما يمكنش. 169 درهم pour une palette بحال هكا، واعرة بزاف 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 بزاف. Donc الا بغيتو تعرفوا هاد le look هذا كيفاش درتو وتشوفوا les étapes اللي تبعت، بقاو معايا في la vidéo باش تشوفوا كاع les étapes et let's go. Voilà البنات، donc اول حاجة انا غادي نبدا بها، c'est que غادي نجمع شعري اللور après d'avoir bien hydraté la peau ديالي و les lèvres كما كتشوفوا معايا. عندي un problème انا في وجهي البنات، c'est que عندي شوية ديال المسامات هنا، دوك التقيبات، و ça me dérange فاش كندير ال fond de teint، تيبقاو بحال باينين، تيبان داكشي fake شويه. Donc وعندي هنايا في هاد la zone هنايا في الذقن. Donc le produit اللي كنستعمل هو هذا ديال Say Goodbye to pores، المهم ديال W7 Porefection. Donc غادي ندير غير شي شوية هنا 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 هنا. Troisième étape اللي غادي ندير، c'est que غادي نستعمل واحد la base كتعطي شوية ديال la lumière في الوجه قبل ما ديروا le fond de teint. Donc هاد la base ça vient من Flormar، primer makeup base، هي هادي البنات. هانتوما غادي تشوفوا le rendu ديالها كيجي زوين على la peau، كيعطي واحد la brillance comme ça. فاش كديروا le fond de teint كيبان عندك داك الوجه glowy. شوية le cou ديالي، حيت après le cou غادي نديرو ليه le fond de teint. شنيت فات هادو. Voilà، donc دابا غادي نبداو le fond le make-up ديالنا. انا غادي ناخذ هاد Real Techniques ديالي، غادي نستعمل البنات deux produits عاوتاني، toujours je vise l'éclat mon visage. غادي ناخذ هاد L'Oréal Glam تاع gel highlighter هذا اللي كيجي من عند L'Oréal، وغادي ناخذ le fond de teint ديال Flormar HD Invisible Cover Foundation. البنات، هاد le fond de teint la couvrance ديالو زوينه. Donc البنات اللي كيبغيو داك ال fond de teint خفيف، انكم ما كتبانوش دايرين fond de teint، ما كنصحكمش به، حيت هذا شي شوية ثقيل، ماشي بزاف، mais عنده واحد la couvrance زوينة وكيدير خدمته مزيان. C'est pour ça انا كيعجبني، كيضرك دوك les imperfections اللي فيك، واخا ما كيكونوا زعما فيك بزاف، mais بحال كيوحد لك la couleur ديالو. وغادي نخلط معاه شي شوية من هاد le highlighter liquide. Bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Donc غادي نجي pour appliquer mon anti-cernes، كناخذ هذا ديال Flormar. Voilà la référence ديالو، medium beige 04. La couvrance ديالو واعرة par rapport le prix ديالو، زوين بزاف، كيتقاد ليا à chaque fois كنعاود نشريه. Donc غادي نجي ن appliquer من تحت عينيا comme ça. غادي ندير شوية هنايا في هاد القنيتات، عندي شي شوية فيهم الكحل، ماشي حيت anti-cernes البنات، غادي نديروه غير في les cernes ديالنا، ça n'empêche. وغادي ناخذ une autre éponge، غادي ناخذ هاد les éponges هادو اللي كناخذ من عند Flormar باش ندمج بها. Donc انا هاد المرة هادي غادي ناخذ مراية صغيرة باش يبقى يبان ليا. In the great outdoors, forever free. Voilà, comme ça غادي نكونوا سالينا le teint ديالنا. دابا غادي نجيو pour appliquer la poudre من تحت عليا البنات. La poudre اللي غادي نستعمل هادي ديال marque من Avon. هاد la poudre هادي كنديرها غير من تحت عيني. ومن بعد غادي ناخذ un autre pinceau باش نديرها من فوق عيني، باش منين نجي ندير les fards à paupières يدمجوا ليا دغيا دغيا وما يبقاوش كيلصقوا في داك l'anti-cernes اللي درنا. Donc غادي ناخذ شوية هنا. Après غادي نجي باش غادي ناخذ une autre poudre اللي غادي ندير هنايا. غادي ناخذ هاد la poudre ديال banana powder qui est très connue، اللي كيديروها بزاف ديال ال youtubeurs. غادي ناخذ هاد la partie البنات ديال l'éponge اللي عندكم باش تجيكم الخدمة بها مزيانه. Sometimes you need to go and take a step back. That's all. Donc البنات هاد العملية دابا اللي درت c'est que بحال كتدخل لك شي شوية هاد la partie هادي وكتبرز لك الحنيكات ديالك فاش كتجي كديري un contouring خفيف ولا كيما بغيتي. Donc après غادي ندوز للحجبان ديالي. Pour الحجبان البنات هاد ال produit اللي غادي نوريكم franchement ما كيعجبنيش نهائيا بلا ما نكذب عليكم. Juste que انا هذاك le crayon اللي كندير ديال Golden Rose، نشوف واش عندي فين درتو. ها هو. Donc انا à la base كنستعمل هاد ال crayon هادو، sauf que تقادا ليا دابا هذا ديال Golden Rose في هاد الشيء تاعنا وفي هاد القلم هنا زوين بزاف. دابا ما بقاش عندي، غادي ناخذ هاد le produit هذا ديال Avon اللي فيه واحد les 3 couleurs، واحد foncé وواحد un peu clair عليه اللي كنديروه هنا، وهاد le troisième pour fixer. كناخذ انا غير هاد la couleur. Déjà انا الحجبان ديالي ما كيعجبنيش زعما نبدل لهم la forme ديالهم ولا شي حاجة، غير غادي نبرزهم. Donc غير غادي ن appliquer هاد la couleur foncée عليهم، حيت مع ال fond de teint مع la poudre بحال كيبهاتو شي شوية. Du coup غير غادي نجي نعاود ليهم زعما la forme ديالهم. كناخذ هاد le pinceau البنات اللي ديال الحجبان biseauté وكنجي ن appliquer. To see the truth around you from a distance you can tell. اول حاجة غادي نبدا بها البنات هاد la palette البنات باش كتعجبني c'est que les fards ديالها ils sont très poudrés. Donc فاش كندير ندير la couleur وكنحطها على عيني وكنمسح le pinceau نقدر نعاود نستعمل le même pinceau في le look كامل. Donc غادي ناخذ هاد le pinceau هذا اللي شوية fluffy ورقيق، وغادي نجي ناخذ هاد la couleur هادي. Voilà هادي غادي نستعملها comme une couleur de transition. Donc غادي نجي نحدد بها عينيا. You and me meant to be. Après ديما يكون عندي un coton disque هنايا اللي كيكون فيه une eau micellaire اللي كنمسح فيها شي شوية. وغادي نجي دابا غادي نخلط deux couleurs، غادي ناخذ هاد la couleur هادي و هاد la couleur. Donc هادي غادي ندمجها مع هادي، وغادي نجي في هاد le creux هذا وغادي بحال غادي نبقى نطلع. In the great outdoors, forever free. ناخذ هذا le marron هذا وغادي نزيد نحفر فيه le même angle اللي عندي هنايا. Voilà. Forever free. Et voilà, après غادي نجي غادي ناخذ un autre pinceau. Donc غادي ناخذ هذا qui est plat وصغيور شي شويه، وغادي نجي ناخذ هاد la couleur هادي اللي عندي هنايا. هاد la couleur c'est un beige mat tout simplement، اللي غادي نجي نحط تحت عينيا باش نقيها ويبانو حجباني مطراسين مزيان. Voilà, après غادي نجيب un autre pinceau اللي غادي يكون fluffy بحال هكا، وغادي نجي ن mélanger كاع هاد la couleur اللي حطيت فوق عيني. Donc après غادي نجي غادي ناخذ هاد le même pinceau اللي درت تحت عيني، وغادي نجي cette fois-ci غادي ناخذ هاد la couleur dorée اللي عندي هنايا، وغادي نركز مزيان تحت عيني البنات في هاد la partie هادي. J'espère نكون كنبان لكم مزيان. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. وغادي نرجع لهاد le pinceau هذا وغادي ن mélanger غير من هنا من الفوق وهنا شوية في الوسط. Et voilà, comme ça غادي يكون le look final. C'est bon. Donc après غادي نجي غادي نحيد عليا هاد la poudre هادي اللي غادي تكون déjà شدات بلاصتها شي شوية. From up here the world seems small. Et voilà, donc دابا غادي نجي غادي ناخذ هذا le pinceau هذا اللي تا هو شي شوية plat mais كيكون كبير على الاخر شي شوية، وغادي نجي ن mélanger هاد les trois couleurs. عندي هاد le marron وهاد l'orange وهاد le rouge brique. Donc غادي ندير شوية من هنا شوية من هنا وشوية من هنا، وغادي نجي ن appliquer هم من تحت عيني باش غادي ندير un rappel ديال les couleurs اللي خدمت بهم الفوق. We can sit together. It's so beautiful. Comme ça غادي نكونوا سالينا من هاد la palette هادي. دابا غادي ندوزو الماسكارا. غادي ناخذ هاد الماسكارا هادي ديال Essence اللي كدير شي 35 ولا 40 درهم وكدير الخدمة ديالها مزيان. انا في هاد le look غادي ندير les faux cils، mais avant خصني ندير ال mascara quand même باش فري يطلعوا شي شوية. You and me. Après غادي ندوز ندير les faux cils ونرجع معاكم. Voilà البنات، donc من بعد ما ركبت الشفار ها نتوما كتشوفوا le rendu ديالهم كيبدلوا le look carrément. غادي نجي دابا باش ن appliquer ال mascara ديالي من التحت. Après غادي ندوز باش غادي ندير un contouring اللي خفيف بزاف. غادي ناخذ هاد le produit هذا ديال Honolulu by W7، هاد le pinceau هذا اللي مبعث شي شوية. Donc غادي ناخذ شوية ديال ال matière وغادي نجي ندير هنا. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. غادي نجي ناخذ هاد le pinceau هذا ديال Beauty Addict وغادي ناخذ شوية من le même bronzer، غادي ندير غير شي شوية في نيفي ماشي بزاف غير باش نحددو شي شوية. صافي. Donc puisque انا j'ai utilisé des tons اللي شوية orangés في عينيا، غادي نجي باش ناخذ هاد la palette ديال Sweet Beige Palette اللي خديتها من Beauty Addict، كانوا دايرينهم في بيم لا عقلتو عليهم. هاد la palette واعرة بزاف. Deux produits اللي كيحمقوني فيها هو انه هاد ال blush واعر وال highlighter زوين. انا غادي نديرهم معكم دابا. هذا c'est un big flop اللي ما عنده حتى شي معنى في la palette. Donc غادي نجي ناخذ un pinceau باش ن appliquer. I got time. غادي نجي وناخذ un autre pinceau ديال ال highlighter. It's clear to see from up here. Et pour terminer le look, غادي ناخذ هاد le rouge à lèvres من Golden Rose، راه déjà تمسح ليا، اللي la référence ديالو Golden Rose Velvet Matte 22، numéro 22. Voilà la couleur، بحال un marron orangé شويه، وغادي The world seems small. We can see.